السلام عليكم. واحد ال message جاني لبالي وبغيت نبارطاجيه معاكم، حيت هاد الايامات مؤخرا فيما تنخرج وهذا تلقى الناس مغنى على والو، الناس باغا تدابز على والو. علاش؟ حيت صايمين. لا، الصيام ماشي هكا. الصيام خصو يكون بالمسامحه، خصو يكون باخلاق، خصو يكون باتساع الخاطر. اما الا نصومو غير باش ندابزو مع بعضياتنا وهذاك نفطرو حسن. واقيلا الواحد كتلقاه صايم يتغنى مع جارو ولا شي حاجة على شي حاجة banale، شي حاجة تافهه. مور المغرب يحشم حتى يشوف فيه ويقول له الساعات ولا رانا كنا صايمين. لا سمح ليا، لا سمح ليا، ما تتسببش بالصيام، راه دماغك اللي ماشي هو هذاك. وكنتمنى ان الناس في الصراحة الله يكون عندهم شوية ديال اتساع الخاطر، وفي عوض ما تغنوا مع بعضياتكم ساعدوا بعضياتكم وتساهلوا مع بعضياتكم. يلا المهم نهاركم مبروك، تهلاو في راسكم.